تعرفون شعور يا جماعة الخير أو شيء؟ مساكم الله بالخير ومساكم خطافية وخطافية. وصلت مطار فلاي دبي الوحيدة اللي هو بس أنا حاليا، تخيلوا وصلت لا لولو ولا البنات العجيبين اللي حدي متحمسة إني أشوفهم، راح يوصلون الساعة 11. جماعة الخير كذي الواحد يتشيل حق الطيارة. تدرون ان خطافية راح تنزل تقريبا فيديوهات شبه يومية، راح اصير لعينة فراح انزلها كل يومين vlog جديد. المهم فاللي صار ان خطافية ناسية شنو؟ اللي هو السماعات. okay راح اسوي copyright. ولا منو؟ ولا شنو؟ hi حبيبتي. oh my God يا جماعة، تدرون شنو من متى مو شايفتها؟ الحمد لله والشكر. هذه قايمة من النوم تاكل لي دونت. اقول هذه الكويتية. ولا احنا وين؟ ولا احنا وين؟ لا تقولين خلاص وضحت السالفة من المالديف. والله يا جماعة الخير ومطارهم petite. انتم مستوعبين ان انا كم مرة اقول لكم ان حلم من احلامي اني اروح المالديف وانتم ما استوعبتوا وين الدولة اللي راح اروح لها او الجزيرة او اللي يكون، حتى لو نقول بنسوي الشيء يعني بنسوي، هو القصد يعني هو فعلا احسن افعال. واللي قالوا لي بالسناب شات ان خطافيه انتم راح تطيرون، لا احنا ما راح نطير، احنا دائما راح نتسبح. يلا يلا يلا. لا لا لا، ايه ده؟ ايه ده يا جماعة؟ ايه ده؟ شنو هذا؟ اول مرة بحياتي ايش حياتي زين ادش مطار، اقسم بالله بس يعني تاخذون الجنطه تطلعون البحر هناك، البحر هناك، مجرد تاخذون اللي هو السفينة وتنطلقون الى الهوتيل. المهم لكن من المفروض ان نركب الطيارة، عرفتوها اللي تنزل بالماء، لكن هذول الطيارات فقط حق الهوتيل البعاد، فاحنا الهوتيل اللي هو جميرة راح يكون قريب، فاللي راح يصير ان الله يسلمكم انه راح نركب شو اسمه؟ السفينة وليس الطيارة. ها يلا طبعا الحين راح نركب اللي هو القارب. اي قارب هذا مو قارب، سفينة عشان نروح سفينة. wow wow حصة برافو. أنا الحين مع لومن راح نسوي مساج. أنا اختار مني النوع اللي نبيه حق الزيت حق جسمنا. Yeah. Can I smell it? Yes please. Nice. يا جماعة قسما بالله العظيم أحس بتسطيل، تسطيل بمعنى الكلمة. يمكن أبي نمت يعني أول مرة نمت شي، يعني حسيت إني نمت بعمق، أصلا واضح هذا صوت الواحد اللي جاي من النوم. المهم كان خوش مساج، والاجواء حلوه. لما طلعت زاد الغيم، وانا لما اشوف الغيم يعطيني شي positive energy والله، يعني كل واحد وعاد وكيفه، فانا احس ان الغيم يعطيني شي طاقة جميله. فبنشوف الحين ايش راح نسوي. كل فيلا يكون يمها قاري. يا هلا يا هلا. الحين احنا رايحين البوفيه مال الغداء وخلصنا ثاني، يعني سبقت والله والله انا صرت مفحمه شبه مفحمه، بس ان شاء الله ما تدرون شنو عيبي؟ عيبي ان انا اطول، يعني ما اسبق على طول، يعني هذا عيبي الصراحة. والله اهم شيء ان انا صبرت. الحين راح نروح ناكل لان حدنا يواعى، بعدها راح يصير في activities حج معجبين. وتخيلوا ان انا اخاف من شيء اسمه بحر، لدرجة اول مرة بحياتي ادش البحر. لا عاد ايش دعوه، اول مرة بحياتي، بس انه والله صار لي يمكن 8 سنين او بس ان الحلو لهني في سمك تكون. اي وشفنا نيمو كذي وشفنا قرش. لا لا عاد قوية. فحاليا بنروح يا جماعة لنواع حقنا وبعدين نكمل. ضحكتي ما حتسلك لي. اي حلو، انا بعد نسيت انه يلا يلا. اخ دايخين. عاد الشنب غواصة، أول مرة هذه التجربة، راح نشوف يعني شيء أكشن والأشياء البحرية، فيعني حلو إن احنا سويناها بالمالديف، لأن مرة رحنا بالي بس ما سويناها. احنا رايحين رحلة تأمل بالسمك والحبيبة نايمة. عفوا. يا هلا يا هلا يا هلا، احلى رحله بالعالم يا جماعة. قاعدين الحين باليخت. لولو say hi. اهلا. زين، منها نشوف ال sunset اللي هو غروب الشمس، ومنها راح نشوف ال dolphins وكذي. اتمنى ان نصادفهم لان مرات يجون وتعرفون يعني تنقلات الحيوانات المائية. فيا سلام يا جماعة، طاولتنا يو خيال. لا حد يقول ماكو حياة بالمالديف بالليل فيه، يا سلام. شيء يا جماعة، خاتمي الذهب ضاع بالمطعم، نسيته، حطوا لي اياه بال cheese واعطوني اياه. والله حبيت الامانة بالفندق.